السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا سميتي جمال الشاهي، وغادي نكون معكم إن شاء الله في الكور ديال MSITP Enterprise Administration. هاد الكور هو من لي كور اللي كتسيرتيفي فيهم مايكروسوفت، وإن شاء الله خلال هاد الكور هذا غادي نتعرفوا على لي المواد اللي خاصنا نعرفوهم باش ندوزو هاد الامتحان ديال MSITP Enterprise Administration. هاد الامتحان باش ندوزوه عندنا 5 ديال المواد، وهاد الخمس مواد اللي غندوزو غنشوفوهم في لو سيت ديال الشركه ديال مايكروسوفت. عندنا اول ماده هي 70640 و 70642 و 70643 و 70647، والمواد الاختياريه 786 و 681. هاد المواد اللي غنبداو بها هي 742 وهي الماده ديال ويندوز سيرفر 2008 نيتورك انفراستراكشر كونفيغريشن اللي كيعطيوكم عليها لا سيرتيف الاولى. هذه ويندوز سيرفر 2008 نيتورك انفراستراكشر كونفيغريشن. اول حاجه اللي نقدر نقول لكم كنصيحه هي لي تي بي ولا هادشي اللي غنديرو حاولوا تطبقوه بيديكم حتى نتوما، ماشي غير تحاولوا غير تفرجوا، حيت كاين فرق ملي كتبراتيكي على انك غير تتفرج. الحوايج اللي غنستعملوهم ولا اللي غنخدموا بهم هما بطبيعه الحال هي النسخه التجريبيه ديال ويندوز 2008 سيرفر. بالنسبه لي انا تيليشارجيتها من لو سيت ديال مايكروسوفت، والنسخه التجريبيه ديال ويندوز 7. النسخه التجريبيه حيت ماشي مصرح لنا اننا نستعملوا الاصليه. هاد النسخه التجريبيه فيها 30 يوم، وما عندناش الاصليه حيت الثمن ديالها مرتفع، ولكن ملي كتكون خدام شي شركه راه هما كيشريوها ليك، كتانستاليها وكتخدم بها بدون اي مشاكل. بالنسبه لهاد النسخه كما قلت لكم تقدروا تيليشارجيوها من لو سيت ديال مايكروسوفت، وغادي نستخدموا كذلك النسخه التجريبيه ديال ويندوز 2000 ويندوز 7. ويندوز 7 باش يكون ككليون لسيرفر 2008. غنستخدموا كذلك واحد البرنامج معروف بزاف اللي سميتو الفيموير. هاد الفيموير ما كاينش في الكونتوني ديال الكور، ولكن حنا غير غنستخدموه باش كيورينا كيفاش نشيماتيزيو هاد الريزو ويندوز فيرتوالمون، يعني بطريقه تخيليه. غنحطوا بزاف ديال الاجهزه في جهاز واحد، يعني عندنا هاد البيسي فيزيك وغنحطوا في وسطو اجهزه تخيليه سيرفور و دي بيسي كليون اللي كيكونوا كليون ديال هذاك لو سيرفور، وغادي يمكننا اننا نخدموا لي سيرفيس ديالنا اللي كيكونوا في ويندوز 2008 سيرفور. حنا غادي نديروا واحد المقدمه سريعه على هاد الفيرتوال ماشين، ندوبل كليكيو عليه. وبالنسبه للفيرتوال ماشين، وقبل ما نبداو بهذا نقول لكم ان هذا الفيديو اللي كنصايبوه راه مجاني، يعني تقدروا تفرجوا فيه، هذا المنفعه العامه. تشوفوه تبارطاجيوه توريوه لاصحابكم، تعطيوه لهم يتبعوه الا كانوا كيديروا لا فورماسيون ديال 742 او الام سي اي تي بي ويندوز ادمنستريشن. الا عندكم شي سؤال ولا شي تعقيب ولا شي حاجه، يمكن لكم تخلوا لي دي كومونتير او تصيفطوا لي ان ميل في لادريس ايميل ديالي، غنخليها لكم في لو ديبي ديال لا فيديو، في الاخر ديال لا فيديو راه كاينه لا شين ديالي حتى تقدروا تابوناو ليها. فين ما كيتزاد شي فيديو كتشوفوه نتوما، كيجي لكم ان ميل في لابواط ايميل ديالكم. وتسمحوا لينا مسبقا الا كان شي تعطال في الفيديو، حيت نقدر على حسب يعني لا ميموار، على حسب بزاف ديال الحوايج الفيديو يقدروا يتعطلوا في الشارجمون في يوتيوب ولا في لي زوتر سيت. بالنسبه للبرنامج اللي هضرنا عليه هو الفيموير.
هو من احسن البرامج. كاين دوطخ، كاين برامج وحده اخرى، ولكن هذا من الاحسن، من اللي زوين فيهم هو هذا اللي فيه كومباتيبل بزاف ديال الحوايج، وغادي نعرفوهم من بعد. ملي كنلونسيوه عطاني هذا الميساج، قال لي راه كاينه لا فيرسيون 10، حيت انا كنستعمل لا فيرسيون 8. غنقولوا له ماشي مشكل، غنستعملوا حنا غير 8. هذا البرنامج فيم وير تيليشارجيته من لو سيت ديال فيم وير. ها هو كندخلوا له هنايا، دابا نخلي لكم لو لين كتيليشارجي. غايقول لك تسجلوا معنا، تسجلوا معاهم بسرعه وتيليشارجيو لا فيرسيون 8 اللي تيليشارجيت. كاين لا فيرسيون 9 10 تقدر تيليشارجيوها. بالنسبه لينا حنا نخدموا بلا فيرسيون 8. دونك كاين كما قلت لكم برامج بزاف، ولكن اللي كيديروا الفيرتوال ماشين، ولكن احسنهم هو هذا الفيم وير، وغنستعملوه في خلال هذا الكور هذا. بالنسبه للشرح غادي نستعملوا الوين زيب، الوين رار. هادشي تيكون عندكم كويك تايم باش تقراو هذا الفيديو من تيليشارجيتو عندكم في البي سي او باش تقراو. من الاحسن ديروا الكويك تايم حيت عنده ريزولوسيون مزيانه، و لا كاليتي ديال الصون حتى هي مزيانه. و صافي هادشي اللي كاين. غادي نبداو على بركه الله. بالنسبه باش الفيرتوال ماشين، باش نكريو اون ماشين فيرتوال، كنديروا تنبركوا على ليكون كرييت ا نيو فيرتوال ماشين. اون فوا كنبركوا على هاد كرييت نيو فيرتوال ماشين، كتخرج لنا هاد لا فينيتر هادي، كتقول لنا بغيتو لوبسيون تيبيكال، يعني سكي ريكوموندي بار فيرتوال ماشين، اولا كوستوم. كوستوم يعني بيرسوناليزي. حنا اون فا شوازير كوستوم، نديرو نيكست. هنا كيقول لك الهاردوير كومباتيبيليتي، يعني واش الورك ستيشن اللي كتخدم بها نتايا هي 6. بغيتي بحال دابا انت، انا خدمت ب8 الفيرتوال ماشين 8، الا كوبيت لا ماشين فيرتوال ديالي حتى صاحبي عنده مثلا 6 ولا 5، غادي يكون عنده مشكل باش يقراها، باش تلونسالي. كاين دوت دي سيرفيس اللي ما يخدموش ليه، كاين كاباسيتي دو ميموار اللي ما غاديش تبان ليه، كاين بزاف ديال الحوايج. دونك من الاحسن سواء نديرو 6، سواء نديرو 6.5 او 7 فاصلة شي حاجه. حنا نخدمو ب8 الاخرانيه. وهنا كيعطيك لا كومباتيبيليتي ديال لو برودوي، ليميتاسيون ديال لي كاباسيتي ديالها. مثلا الا اختارينا 7 عندها 32 جيجا في لا ميموار، في لا ليميت ديال لا ميموار ديالها، الوغ كو 8 تقدر تمشي لحتى 64 جيجا. بالنسبه ل 6 و 7 ما فيهاش مثلا نو اش دي اوديو، الوغ كو 8 فيها كومباتيبل. دونك على حساب الاصدارات ديال البرنامج ديال الفيرتوال ماشين، حيت كانوا قبل منه كاين 4 5 6، وغنختاروا اللي متوافقه مع اللي غنخدموا بها. حنا نخدموا دابا ب 8. نديروا نيكست. هنا كيقول لك لو سي دي واش كاين في لو ليكتور سي دي ولا لا. لو سي دي شنو غادي يكون فيه؟ الويندوز 2008 سيرفر اولا الويندوز 7. حنا ديجا عندنا اون ايماج مصايبه ابارتيغ دان سي دي. هاد ليماج عندها ليكستونسيون ايزو، وهاد ليماج تقدر تيليشارجيها من لو سيت ديال مايكروسوفت كما قلنا في الاول. ايوا دونك هذا نظام التشغيل اللي غادي نحطوه في الجهاز التخيلي. دونك غادي نديرو براوز وغنختاروا هاد ويندوز 2008 سيرفر. ها هو تيقول لك هنا ويندوز سيرفر 2008 ديتكتد. نيكست. هنا تيقول لك عطيني البرودكت كي. حنا نستعملوها غير تجريبيه 30 يوم، ما عندناش ان برودكت كي، يعني مازال ما شريناهاش. وهو اوتوماتيكمون غادي ندوزو هاد ليطاب هادي، ما ندخلو لا مود باس حتى شي حاجه حيت ما عندناش البرودكت كي ديالها. نديرو next. You did not enter a Windows product key. قالك راك ما دخلتيش لا كلي دو برودوي، غادي تانستالا بلا برودوي، ولكن قالك تقدر تاكتيفيه من بعد.
قالك واش باغي تكمل؟ هي نكملو ماشي مشكل. هنا كيقول لك عطي السميه ديالها و لومبلاسمون فين غتكون. حنا غنديرو لومبلاسمون ديالنا خاص بينا، غنديروه مثلا في الدي، ونكريو واحد لو دوسيي نسميوه فيرتوال ماشين اونطري، ونكريو في وسط هاد لو دوسيي فيرتوال ماشين ان اوتر دوسيي اللي نسميوه 2008 سيرفر. اوكي نيكست. هنا تيقول لك لو نومبر دو بروسيسور، شحال من بروسيسور بغيتي في لا ماشين فيرتوال. مثلا انا في البيسي ديالي عندي 4 ديال لي بروسيسور، عطيه على الماكس عطاه ليا هو 4. بوغ لانستون حنا غادي نستعملو ويندوز 2008 سيرفر، غيحتاج ان سول بروسيسور ماشي بزاف لان كيستهلكش بزاف. النمبر اوف كور بير بروسيسور، يعني شحال كاين من كور في البروسيسور، نخليوه 1 ماشي مشكل. نيكست. هنا لا ميموار اللي غادي يحجزها لهاد لا ماشين فيرتوال اللي غنديرو فيها الويندوز 2008 سيرفر، غنخليو 1024 ميجا. نيكست. اون فوا كنديرو نيكست كتعطينا هاد لاباج نيتورك تايب، سيتادير عندنا يوز بريدج نيتوركين. يوز بريدج نيتوركين يعني ان لا ماشين فيرتوال غتكون بحال ان بي سي عادي في لو ريزو، حتى هي غتاخد اون ادريس اي بي. الا عندك ان موديم ا دي اس ال كونيكتي ليه البي سي ديالك، حتى هي غتاخد اون ادريس اي بي وحده اخرى، ماشي بحال البي سي اللي عندك غتاخد شي اون ادريس اي بي. مثلا الا كانت 192 168 واحد جوج هي لادريس اي بي ديال البي سي ديالك، فلا ماشين فيرتوال اللي غنصايبو دابا حاليا غتاخد 3 ولا 4 ولا 5 اون اوتر ادريس اي بي. يوز نيتورك ادريس نات، هذه من بعد عاد نشوفوا شنو معنيتها. يوز هوست اونلي نيتوركين، سيتادير ان لو ريزو ولا لا ماشين فيرتوال ديالك ما عندها حتى علاقه بلو ريزو اللي مكونيكتي ليه لو موديم ا دي اس ال ديالك، يعني ديال السي بي ديال لو روتور ما كيعطيناش من ادريس اي بي. كان عندنا تنستعملوا ريزو ديالنا خاص بينا غنصايبوه مانويل. do not use a network connection، يعني ما عندناش اون كونيكسيون، ما عندناش اون كارت ريزو غنستعملوا، غناخذوا لا كاز يوز هوست اونلي نيتوركين، سيتادير حنا اللي غنديروا لادريساج ديالنا بوحديتنا. هنا لي كونترولور تايب هادشي عنده علاقه بلو ديسك دور ou bien le disque dur virtuel، غنديرو next qui est recommandé. هنا لو ديسك تيقول créer a new virtual disk، يعني نصايبوا واحد لو ديسك دور فيرتوال. هنا use an existing virtual disk، غنستعملوا ان ديسك دور فيرتوال ديجا اكزيستون، اولا نستعملوا الفيزيكال ديسك، سيتادير نبوينتيو على السي ولا الدي ديال لا ماشين ديالنا. حنا غنختاروا create a new virtual disk. هنا كيقول لنا واش اي دي ولا سكازي، نخليو سكي ريكوموندي سكازي. ماكسيموم ديسك سايز هنا نختاروا 40 جيجا، و ne pas cocher allocate all disk space now، حيت الا كوشيتو هادي كياخد هذيك 40 جيجا من لو ديسك دور ديالكم فيزيك. اما الا ما كوشيتوهاش كياخد غير داكشي اللي خاصو في الماشين فيرتوال ويندوز 2008 سيرفر، و او فور اي ميزور من بعد عاد كيبدا يزيد يحط فيه لي دوني حتى توصل ل 40 جيجا وتما كيحبس. سوا ديك الساعه كنزيدو في لا ميموار ديال لي ديسك دور، سوا كنقصو من لو كونتوني على حساب شنو بغينا حنايا نديرو. غير هو ما تكونشيوش هذه، لا كوشيتيوها كيحجز لك 40 جيجا من لو ديسك دور ديالك. الا عندك مثلا ديسك دور فيه 80 جيجا هو كياخد 40 جيجا تيحشدها، تيقول لك هذه راه ديال لا ماشين فيرتوال ما تقيسهاش ليا وما تعملكش تزيد فيها. الوغ كو الا ما كوشيتوهاش كتبقى خاويه، كياخد هو غير شويه، ولكن الماكسيموم اللي يقدر يوصل ليه هو 40 جيجا. هنا لي دو شوا، هنا ستور فيرتوال ديسك از ا سينجل فايل او سبليت فيرتوال ديسك انتو مالتيبل فايل. هنا بالمعنى معنيتها تيقول لك هاد لو ديسك دور اللي غتختار اللي غنديروه دابا فيرتوال يكون ان سول فيشي، هو عباره عن فيشي او يكون بليزيور فيشي مقسمين على حساب التقسيم اللي باغي دير انت، يكونوا 2 جيجا ولا اكثر. حنا نقولوا له فيشي واحد يكون، نديرو نيكست.
هنا تيقول لك فين نحطو هاد لو ديسك دور. حنا نحطوه في لومبلاسمون اللي اختارينا في الاول اللي كرينا في السي في فيرتوال ماشين، اولا درناه حنا في الدي بلوتو ماشي في السي. نشوفو السي ها هو فيرتوال ماشين، ريبرتوار 2008 سيرفر، نحطوه هنايا اونجستري، نديرو نيكست. صافي سالينا، غنديرو فينيش. وهو ماتنون دابا غادي يبدا يدير كاين ان سي دي كي انستالي لنا ويندوز 2008 سيرفر في لو بي سي ديالنا. غنقولو له غنسدو هادشي، هو غيبيلونسي راسو لانستالاسيون. كاينه واحد الحاجه مازال ما شفناهاش، حنا نشوفوها دابا شي شويه، هي لي تيب ديال لي ويندوز سيرفر. كاين الويندوز سيرفر graphical user interface اللي فيه الانترفاس جرافيك، وكاين لو كور يعني لو مود كوموند. شنو الفرق بيناتهم؟ هو في لي زوتيليزاتور ديال ويندوز 2008 سيرفر كانوا كيعتبوا على شركه ويندوز ان الحمايه ناقصه فيها في الجرافيكال يوزر انترفيس. وهما شنو قالوا ويندوز؟ قالوا اجي نديرو ان مود كور، ستادير ما فيش الانترفاس جرافيك، فيه غير لي كوموند برومبت. واي اوبيراسيون بغيتي دير، اي عمليه بغيتي دير في ويندوز 2008 سيرفر خديرها عن طريق الكوموند في الكور. هو صعيب شي شويه، غير خاص الانسان يحفظ لي كوموند ديالو باش ادمينستري لو اكتيف ديريكتوري، باش تزيد لي يوتيليزاتور، تزيد لي جروب لي. المهم اي اوبيراسيون باغي ديرها خاصها دار فيا دي كوموند. واخا دابا غادي نتسناو لا كونفيغوراسيون لانستالاسيون ديال ويندوز. كاين هاد واحد لو طابلو غنشوفوه دابا قبل ما تكمل لانستالاسيون. هاد لو طابلو كيقول لنا سكي بور لانستالاسيون ديال ويندوز. بالنسبه للانستالاسيون ويندوز 2008 سيرفر، المينيموم ديال لا رام خاصها تكون 512 ميجا بيت. في الميكرو بروسيسور خاصو يكون 1 جيجا في لا فيتاس ديالو. في ديسك دور تكون فيه ماكسيموم 8 جيجا، هذا المينيموم. سكي ريكوماندد يعني سكي دوموندي ومحبذ انه تكون 1 جيجا بيت في لا رام و2 جيجا هرتز في السرعه ديال الميكرو بروسيسور، وفي الديسك دور 40 جيجا بيت. في الاوبتيمال يعني المحبب او المرغوب فيه انها تكون باش ما يكون باش يكون ستابل ويندوز 2008 سيرفر، تكون 2 جيجا في لا رام، وفي الميكرو بروسيسور 3 جيجا في السرعه، وفي الديسك دور 80 جيجا بيت. بالنسبه للفرق ما بين، كاين بليزيور فيرسيون ديال ويندوز 2008 سيرفر. كاين ستاندرد ايديشن والانتربرايز ايديشن والداتا سنتر. الفرق بيناتهم، الستاندرد كدار بالنسبه الى كان عدد الاشخاص قليل، عدد الكلاينت قليل، شركه صغيره فيها 10 الاشخاص مثلا، يستعملوا ستاندرد ايديشن. والانتربرايز سيتادير كيكون فيها ان نومبر عدد كبير ديال الناس، شركه كبيره. والداتا سنتر يعني تكون اكبر، فيها عدد لي سيرفر يكونوا بزاف، او عدد لي كلاينت ديالها او لي بوست ديالها يكونوا بزاف، عدد كبير. بالنسبه للستاندرد ايديسيون فيها 32 64 32 و 64 بيت. 32 في الميموار رام كتقدر تقبل حتى 4 جيجا بيت ديال لا ميموار رام، الوغ كو في 64 كتقدر تقبل حتى 32 جيجا بيت. بالنسبه للستاندرد ايديسيون في البروسيسور 32 بيت يقدر يوصل حتى 4 ديال لي كور، في 64 بيت لا ميم شوز 4 ديال لي كور. بالنسبه لا فيرسيون ويندوز 2008 سيرفر انتربرايز ايديسيون، في لا رام يقدر يوصل العدد ديال لي جيجا 64، الوغ كو في 64 يقدر يوصل حتى ل 2 تيرا بيت. وبالنسبه لي ميكرو بروسيسور الماكسيموم يقدر يوصل 8، و 64 64 يوصل حتى ل 16 كور. بالنسبه للداتا سنتر انتربرايز، بالنسبه للداتا سنتر سيرفر داتا سنتر يقدر يوصل في 32 في لا رام حتى ل 64 جيجا بيت، الوغ كو في 64 بيت يقدر يوصل حتى ل 2 تيرا. لا ميم شوز بالنسبه للماكسيموم ديال البروسيسور في لا فيتاس ديالو يقدر يوصل مثلا 32 كور، الوغ كو في 64 يوصل 64 كور 64 كور. هذا بالنسبه نشوفوا لانستالاسيون راه غادا تكمل عما قريب، نتسناوها واحد شي شويه.
من بعد مسألة الانستالاسيون كيتلونسا لينا هاد لا فونيتر الأولى لا باج الأولى. الانيشال كونفيغوريشن اللي خاصنا نديرو أول حاجة خاصنا نديرو هي ديفينير لو فيسو أورير، يعني تايم زون خاصنا نصايبوها حيت l'horloge ديال لو سيرفور هي اللي غتبقى ديفوزي على لي كليون. نكونفيغوريو لو ريزو، اون ادريس اي بي، نعطيوه اون ادريس اي بي ستاتيك ديالنا اللي غنكونفيغوريوها وندلو له السميه. دونك هادو ثلاثه الحوايج اللي غنديرو له. ملي كتلونسي السيرفر ماناجر، هذا هو لو سيرفر ماناجر. اون فوا كيتلونسا لو ويندوز 2008 سيرفر كيتلونسا هذا كنسدوه. كيكون عندنا اون ايكون ديالو هنايا لتحت، ها هي كيتلونسا منها. الى ما بغيناش يبقى يتلونسا كل مره كنكوشيو هذيك لاكاز، كنلونسيو وكنكوشيو هذيك لاكاز ديال دو نوت شو كنديكوشيوها. احنا نديكوشيوها دابا حاليا. هذا لو سيرفر ماناجر حنا ما نستعملوش دابا، غنسدو ليكون غنتسناو اللونسمون ديالو هو كيتلونسا. اجود نوفو كومبوزون، هو لو سيرفر ماناجر جيستيونير دو سيرفور كنلونسيو. نهبطو لتحت. إلا ما عرفناش منين نلونسيوه كاينة ne pas afficher cette console à l'ouverture، يعني منبقاوش كل مرة اون فوا يتحل لينا البيسي تبقى تلونسيها لينا كنكوشيوها وكنسدو. باش نلونسيوها كنجيو هنايا نقدرو نلونسيوها بلا لين دو كوموند. كنطابيو هاد او بي او كنديرو اونطري كتلونسا لينا. كنحلو لو جيستيونير دو سيرفور. دونك كما قلنا كنكونفيغوريو لوغلوج اللي كتفرق على لي كليون، كنكونفيغوريو لادريس اي بي وكنعطيوه السميه اولا كنردوه كنعطيوه السميه ديالو. كنتمنى ان هذا الفيديو تكون نالت اعجابكم. الفيديو الجايه غنهضروا على الكونفيغوراسيون ديال لو سيرفور ويندوز 2008. و تنشكركم على التتبع ديالكم والى اللقاء، مع السلامه.